السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ دايرين مع الصحة؟ كي دايرين وليداتكم الوالدين؟ كلشي بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وما خصكم تا خير ان شاء الله. ايوا الزوينات ديالي، جيت نشارك معكم القضيه ديالي. تقدا عليا مول الدار، قلت علاش ما نتشاركها مع البنات. مشى عند العطار في السوق وتقدا ليا التقديه. كما شفتوا عندي هنايا، ماشي الهدف ديالي نوريكم التقديه، الهدف ديالي نوريكم واحد الدواء ديال البرد زوين للدراري الصغار وحتى الكبار. اللي جاتو الكحبه كيكح ولا سيلان النيف راه تبقى بطله. ايوا الزوينات ديالي، احنا عاوتاني جبنا كاوكاو، هذا كامل اللي كان عندنا راه سالا مع الدراري كياكلوه مع الصباح وتقسقرو سالا. ها هما جاب واحد 3 كيلو، عاوتاني نقوهم ونحمرهم نصيفطهم للفران. زرعت الكتان معاهم، كنخلطو معاهم نحيدوهم. وتقاد ليا حرقو معقطه هو جابو ليا. ايوا الزوينات، وجاب ليا واحد البيدو ديال الزيت العود، الله يعطيه الخير. والله العظيم راه عرفتي الا ما كاينش هذا في الدار راه ما كاين والو، والله العظيم هذا هو كلشي. راه دروكا تنجيبوه ونمشيو معاه غير بشويه بشويه، غير الخبز غير نديروه يشم الزيت ونحيدو فرغ مسوي. والله العظيم راه ولا هالي. ايوا واش غاديروا؟ ايوا هذا هو اللي هضرت لكم عليه البنات، هذا هو اللي هضرت لكم عليه، السانوج. هذا السانوج، كيلو ديال السانوج. هاد السانوج راه زوين البنات للبرد. تجيبوا السانوج وتنقوه، نقوه لا فيه شي حجر شي زبل، وتدوه للماكينه اللي كطحن الزيوت اللي كيطحنوا لي صحاب املو، وراه كيطحنوه كيخرج الزيت. عرفتي هذاك الزيت ديال السانوج منين كتجيبوه للدار، منين كطحنوه كيتعزل هذاك الزيت وكيتعزل. راه من ان شاء الله منين غادي نطحنوه غتشوفوا معنا المراحل. غادي يبان لكم الزيت منين كيتعصر ان شاء الله ديال السانوج، منين كيتعصر والزيت ديالو كيخرج ان شاء الله. وكديروه في قريعه، وقت ما الدراري مرضوا بالبرد جاتهم الكحه ولا حتى نتوما اللي كبار، راه تعطيهم غير نص معلقه صغيره بحال رحمه الله. والله العظيم من حنا كنديروه كل عام، راه كيديني حتى العام الاخر، كينفعني للدراري حتى اللي عندها التربيه او كترضع. تجيب المعلقه تحلب من الصدر ديالها غير شويه ودير فيه نقيته ديال زيت السانوج، وديرها لولدها ولا بنتها في نيفها. راه واخا تيحرق شويه ولكن راه ما كيضر لا والو، كيوقف هذاك سيلان النيف وهذيك الزنته اللي كتكون في الدراري الصغار مع ما كيكونش عندهم الجهد باش يديروا ولا شي حاجه. راه بحال رحمه الله. والله العظيم انا ولدي يلاه عنده شهر هذيك الساعه فاش ولدتو، يلاه عنده شهر وضربوا ليا البرد. والله الا كنت كنديرها ليه، كنحلب ليه وكندير فيه دقيقه ديال زيت السانوج وكنديرها ليه في نيفو، كيبقى يبكي واحد شويه ولكن بحال رحمه الله. ايوا هذا ما كان ان شاء الله نقيه ونصاوبوه وندوه للماكينه ونوريكم المراحل ديال الطحين ديالها. يا الله الزوينات ديالي، موعدنا ان شاء الله منين ندوه هذا الخير يطحن.
السلام عليكم البنات، احنا رجعنا لكم بعد ما طحنا عملو ديالنا والسانوج. غنشاركو معكم نوريكم كيفاش جا بعد ما طحن. راه المراحل ديال الطحين راه غادي تشوفوها ان شاء الله في الفيديو. ها عملو ديالنا عملو راه ديجا شاركتو معكم، هي بغيت نوري لكم منين طحناه. ها هو الزوينات ديالي. ها هو عملو ديالنا، راه مازال حنا ما خلطنا لا والو، راه ديجا تشاركتو معكم، غير بنوري لكم راه في نفس البلاصه فين كنطحنو عملو، راه كنطحنو الزيت ديال السمج اللي بغيتي تخرج، اي زيت، يا الزيت ديال الزنجلان، الزيت اللي بغيتو تخرجوا. راه هذا الحمول الماكينه كيصاوب، هذا راه كيلو خرج لينا هاد شويه. المراحل ديال بعد ما نقينا وصيفطنا الماكينه يطحن، راه غتشوفوا راه سجلت لكم واحد المقطع فيه فين كيتعصر الزيت ديال السانوج كيستخرج منه الزيت، راه كاين. غنوريكم كيفاش كيكون. كيبان لكم البنات؟ ها وراه غير تحركتو، اما هو راه كيكون ملي كيكون صافي راه غير تحرك ليا، كيكون نزل هذاك الدخ ديال السانوج لتحت، وكطلع ديك الزيت كتكون بحال لون ديال زيت اركان، كيكون بحال لون ديال زيت اركان، راه غير تحرك ليا ورجع هكذاك بحال. وراه البنات قلت لكم غير بحال هاد المعلقه، هاد المعلقه يشربها الواحد وراه كتحبس الكحه بحال رحمه الله. وحتى الدراري اللي قلت لكم الصغار، واخا يكون صغير عنده شهر، يكون عنده غير شهر وفيه الكحه، تعطوه ما تعطوهش معلقه بحال هكذا، غير رويس ديال المعلقه تعطوها ليه، حيت هو تيكون حار ولا سميت هو كيدوزو ليه نيوفو ولا محبول هكذا مخنوق من نويفاتو، غير نقيته ديال الزيت ديال السانوج، والمراه تحلب ليه من الصدر ديالها شويه في المعلقه وتخوي عليه في نويفاتو، راه واخا يحرقو راه ما يدير ليه والو، ولكن كيحبس هذاك السيلان ديال النيف وكيتسرحوا النويفات. سبحان الله العظيم، هذاك الشيء انا اللي كنستعمل لوليداتي. دروكا حنا راه كل عام كنديروا هاد، كنجيبو داك الكيلو كنطحنوه وكيدينا البرد كلشي. هذا راه وقت ما مرضو الدراري ولا انا ولا باهم كنشربوا معلقه منه على حساب الكحه. شفتوا البنات ملي كنطحنوا الزيت في هذيك الاله كتخرج لينا الزيت بوحدو، وهذا كيخرج بوحدو ديال سميتو هو بحال هذاك الحشليف ديال السانوج. وراه شفتوها البنات، ها هذا راه انا ما كنضيعوش، راه كنعجن به. دروكا وقت ما درت الدقيق كنهز واحد الكميشه بحال هكذا، حيت هو غير سانوج، غير هذاك الشيء اللي كيخرج من السانوج، كنهز واحد الكميشه وكنلوحها في الدقيق وكنعجن بها ما كيضيعش، راه تا هو غير سانوج. هذا الشيء اللي نهاية كيتعصر من الزيت، علاش ما كاين لاش يضيع يتلاح. يعني النخاله ديال القمح كنستعملوها وما نستعملوش السانوج، هذا الشيء ديالو ما نستعملوش تا هو كنعجنو به. ايوا هذا الشيء مكان الزوينات ديالي اللي بقى كاين هنايا مع اختو فاطمه العصاميه يتعاون معاها. ما تنساوش ليا اللايكات البنات، الله يجازيكم بخير. ايوا دخلوا عندي وشجعوني وديروا لي مشاهده البنات، المشاهده راه اللي ما تدير لي مشاهده راني كنشوفها، راه عندي العين السحريه راه كنشوفها من الكومونتير ديالها كنعرفها ما دارش ليا مشاهده. كنضحكوا اللي سخا الله يدير ليا مشاهده يديرها ليا، اللي ما سخا الله على خاطرو، داكشي على الخاطر. انا بعدا الحمد لله داكشي اللي كيملي عليا ضميري كنديرو، ما نخافش شي. اللي غادي بالنيه ما يخافش، غير سير انت مع خوك المسلم بالنيه وعمرك ما تخاف. هادشي اللي كاين البنات، الواحد يدير غير يقينه في الله، ما يقول هذا دار ليا مشاهده ولا ما دار ليا مشاهده. سيري انت خدمي بالنيه، غير لقاك الله، غير لقاك الله مع اللي خدامين بالنيه، والله ما كيضيع حتى شي عمل ديال شي واحد.
على الله كيضيع العمل ديال شي واحد الا شافو خدام بنيتو ومجتهد وكيدير داكشي اللي كيمليه عليه الضمير ديالو اللي كيمليه عليه الله عز وجل، والضمير ديالو راه ما يخافش. مول النية دايما غالب. الانسان يخدم بنيتو غيلقاه الله معاه ما احسن منه وصافي. والسلام عليكم. هادشي مكانه الزوينات ديالي اخوتي الحباب، كنتمنىكم تكونوا دائما بخير وعلى خير وما خصكم تا خير. وهنا كيتقضى الفيديو ديالنا الى فيديو قادم ان شاء الله، ونتمنى يكون هذا الفيديو خفيف ظريف عليكم وما تكونوش قنطتوا من الهضره ديالي. يا الله، بسلامه عليكم، تهلاو ليا في راسكم، الى فيديو قادم.